الله حيهم. وصلت لي هذا اليوم كبة التمن بطحين التمان بقالب المعمول بأبسط وألذ طريقة. تابعوا الفيديو للأخير. لتحضير الكبة نحتاج إلى 3 أكواب ماء نتركه إلى أن يغلي. بعدين ورا ما يبدأ يغلي نضع رشة ملح، وبعدين نضع شوية كركم، لا تكثرون، أنا هين شوية كثرت بس يلا شو نسوي. وبعدين نضع 3 أكواب رز طحين الرز. طبعا هذا هنا رز مطحون. ولما تحطوها رأسا حركوها رأسا خبطوها. من يبرد الخليط نضع نصف كيلو بوتيتا مهروسة. طبعا لازم يكون قوام العجينة هالشكل ناعم ومتماسك. هسه راح احكيكم شوية عن الحشوة. طبعا الحشوة متكونة من بصل، ببداية حمسنا البصل وبعدين ضفنا عليه لحم وتركناه الى ان يستوي. والبهارات اللي حطيناها متكونة من فلفل اسود، ملح وكاري. وما نحطها نضع لو كرافس مثوم ناعم او معدنوس مثوم ناعم، وهي هاي الحشوة. هسه هنا راح نحضر الكبة بهاي الطريقة. طبعا تقدرون تستخدمون مي او زيت لتبليل الايد. ما اخذت وقت، هنا كملناها. هسه نروح نقليها. هاي الكمية هاي كلها هنا، ها معه ها معه. هسه نفتح واحدة قدامكم، ناخذ واحدة من هنا. جدا هشة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل الاشتراك، لايك وشير. في امان الله وعواف عقب.